aujourd'hui, maman et moi, on a préparé des sandwichs libanais avec du poulet mariné. Regardez bien cette vidéo. J'adore ma maman, elle me prépare toujours de bonnes choses. Abonnez-nous, cliquez sur la cloche et mettez-nous des j'aime et des cœurs. Au revoir, à bientôt. Je vous conseille de les préparer à la maison. C'est un vrai régal. Bon appétit d'avance, les amis. السلام عليكم أعزائي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي لي ديليس دو مدام بوستا. كما وعدتكم أنا اليوم حضرت لكم دي ساندويتش ليباني افيك لو بولي ماريني اللي قلت لكم عليه. يجي بزاف بنين، يجي هايل. ولو بان تاعنا اللي خدمته البارح كي نقول لكم حاجه هايله ما يتفتتش ما يتكسرش اي سا دون ان تري بون ريزولتا à la préparation. يدور كي شغل طرف قماش. تابعوا معي الوصفة، نتمنى أنه تنال إعجابكم. مقادير كتير بسيطة وكتير سهلة. عندي هنا صدر دجاج، ان بلون دو بولي كومبلي، نقطعو طراف صغار، نقطعو هكذا بالطول، جو لو كوب اون لونغور. من بعد نعاود نقطع طراف صغار، نقطعو دو فاصون اسكو كي يطيب يخرج لي كي شغل شاورما. نقطعو ان بتي مورسو، فوالا كي شغل كي يطيب يخرج لي اكزاكتومون اون ديغي دي بتي مورسو تاع الشاورما. فوالا نقطعو كامل كيما راه. فوالا جو في دي لونغيت بالطول، ومن بعد نعاود لهم على 3 ولا على 4. جو في با دي بتي كوب مي جو في دي مورسو كاميم اسي غران. نحطهم dans un bol ou bien dans un saladier، نحطوهم على جهه. هنا رايحه نحضر لا ماريناد. ندير فيها مغرفه كبيره موطارد، مغرفه صغيره طوماط كونسونطري، ان دومي بو دو بتي سويس، مغرفه صغيره ملح، نص مغرفه توابل خاصه دجاج، نص مغرفه كركم، نص مغرفه كزبر مرحي، ونص مغرفه بسباس مرحي، 4 فصوص ثوم مرحيين نسكرفجوهم، ملعقه كبيره عسل، 3 مغارف زيت زيتون. نخلط كل شيء مع بعض. مغرفه كبيره موطارد، مغرفه صغيره طوماط كونسونطري، نحط نص علبه ولا نص باطا تاع بتي سويس، هادوك لي بول كبار. فوالا نحط المغرفه تاع العسل. هنا لا موطارد مع العسل يخرج لنا الغو تاع لا ماريناد تاعنا كي اللي يكون درنا فيها دو لا صوص صوجا. هنا نديرو التوابل، الملح اي نسكرفج او بيان جو في رابي الفصوص تاع الثوم. je vais les râper voilà intégralement. نزيد 3 مغارف دياولي تاع زيت الزيتون، دو بريفيرونس زيت زيتون. اللي ما يحبش لو غو برونونسي تاع زيت زيتون يقدر يدير زيت المائدة ولا زيت صنغو. 3 مغارف ونخلط كلش، نخلط كلش مع بعض حتى نتحصلوا على خليط متجانس. من بعد نحط البولي تاعي نخلطو مليح. هنا جاتيغ فوتر اتونسيون كيما قلت لكم لا موطارد مع العسيله ولا مع العسل سا نو دون لو غو كي اللي زدنا فيها لا صوص صوجا. هنا راني خلط كلش، نغطي بابي فيلم ونحطو يريح في فريجيدير لمده 2 ساعه. بعد ما يكون ريح ناخذ مقله نحط فيها مغرفه ونص بخي زيت زيتون، ما نكترش باسكو ما ننساوش بلي في لا ماريناد حطينا ديجا زيت زيتون. فوالا نحي لا ماريناد تاعي في فريجيدير، قلت لكم على الاقل تقعد
زوج سوايع، بصح قد ما خليناها قد ما يكون البنه تاعها البولي تاعنا يتشرب لا مارينادا كتر. فوالا على نار هاديه نقعد نخلطها دو طون طون في البولي تاعي، نخلطو باش لي مورسو ما يتلاصقوش او ميم طون بور ايفيتي اسكو ما يتحرقوليش. فينال فوالا هكذا نخلط دو طون طون. مع الاول تبان لك شغل فيه صلصه بزاف، بصح مع الاخر فوزالي فوار لو ريزولطا، تشوفوا الريزولطا يخرج يتشرب كاع هذيك الصلصه ويتحمر ويتجمر بيان، الكو تاعو يجي هايل. فوالا نخلطوه هكذا من داك. بيان سور en même temps qu'on prépare notre marinade تقدري تكوني en même temps تبريباري حاجه واحده اخرى، تبريباري لي فريت ولا تبريباري باغ اكزومبل خبز التاكوس هذاك ولا خبز لو بان سيريان هذاك اللي نطيبو به لي ساندويتش ليباني. انا الخبز تاعي حضرته البارح، بصح خبيته غطيته بيان بطرشون في سنيوه ومن بعد حطيته دون دي ساشي pour éviter le contact de l'air باش ما يلبسليش. فوالا هنا نخلطو دو طون ان طون. فوالا كاع الصلصه هذه راح يتشربها البولي هذاك، يولي يبعث enrobé et bien ياخد une coloration dorée. الله الله يتحمر ويتجمر بيان، يبان لك كي شغل سي دي مورسو تاع شاورما تاع الصح. فوالا حاجه ما تطولش في الطياب، بولي ديجا ساهل الطياب. تقدروا في بلاصتو تديروا دي دو لا دند دو ليسكالوب دو دند، تقطعوها هكذا سي دي مورسو وديريهم في لا ماريناد. تقدروا ديروا ستيك دو فو ولا دو بوف، بصح هي هكذا لا ماريناد تجي هايله في البولي ولا في لا دند. الكو تاعها يجي طري خفيف بزاف بنين. هنا هاي بدا يتشرب لاصوص تاعنا، الصلصه هذيك بدات تشرب، بدا يتحمر. غير تبدا لاصوص تاعنا تنقص، البولي يبدا يتحمر بالخف، يتحمر ويتجمر فريمون بيان بيان، والنتيجه تكون فريمون اكسترا. فوالا بعد ما تحمر راكم تشوفوا كيفاش لي مورسو ايزون بيان غريي، تحمروا بيان. نحيهم في صحن تقديم ونغطيه بابي فيلم ونحطوه على جانب قسما نبريباريو لا غارنيتور اللي جايه معاه. هنا لا غارنيتور جي با دوني دو بريسيزيون باسكو كل واحد والذوق تاعو، بصح انا درت لا مايونيز، un peu de moutarde. فوالا درت كلك فوي دو سالاد، ندير شويه فرماج ثاني فرماج فوندو حسب الذوق كل واحد وكيفاه يحب. دي فوي دو سالاد، دي فريت كلك فريت هكذا à l'intérieur. نحط عليهم كلك ترونش دو طوماط، نحط البولي ماريني تاعي. Voilà, c'est bonne quantité quand même. Fromage rouge râpé. Voilà. ونلويه بعد حطيته في لابانيناز، ها هي النتيجة. خرج ساندويتش هايل.
بزاف بنين خفيف، وجبة مسائية يجي هايل فريمون. il a un goût extra. الخبز يقعد كما قلت لكم طري مع لابريس، شغل يقرمش شويه بصح لو غو تاعو يجي فريمون هايل. فوالا مو هنا جي accompagné avec quelques feuilles de salade, quelques frites juste pour l'accompagnement. sinon وحده ساندويتش وحده يشبع فيه كلش. حطينا فيه شلاضه، حطينا فيه لي فريت، الفرomage، اللحم، يجي فريمون ساندويتش كومبلي يشبع و سوبر بون، سوبر ليجي سوبر بون. راني حطيت لكم الوصفه في اخر الصفحه كما راكم تشوفوا. اتمنى انها تكون نالت اعجابكم. الى اللقاء، الى حصه قادمه ان شاء الله. مع السلامه.